مباراة لسه متواصل، يعني أكيد لسه عندنا كلام، عندنا أمور كتير جدا هنتكلم فيها، ولكن لأول مرة يعني بعد المباراة أو خلال هذا المعسكر التدريبي هيسعدنا أن يكون معنا في هذه الأثناء المدير الفني للنادي الأهلي مستر خوزيه ريبيرو، والدكتور أحمد الشاذلي طبعا القائم بأعمال الترجمة. دكتور احمد، في البدايه انا برحب بيك، برحب بالمستر ريبيرو على قناه النادي الاهلي. شكرا جزيلا، متشكر جدا. معسكر اعداد بنختمه النهارده بمباراه تانية، مباراه وديه، لكن الاهلي احرز 9 اهداف، استقبل هدف واحد. بتطلع من المباراتين بدون اصابات، ودي من النقاط المهمه جدا. عوده بعض اللاعبين زي كريم فؤاد، بعض اللعيبه الصغار، اعتقد مكاسب متعدده من هذا المعسكر. Como el caso de Karim Fuad y a algunos otros jugadores. ¿Qué te parece este campamento? ¿Cómo has podido conseguir lo que tú querías antes de venir aquí? A ver, creo que en general ha sido un espacio de tiempo muy positivo para أنا nosotros. شايف إن الفترة دي كانت فترة إيجابية جدا إن إحنا نكون متواجدين هنا. Independientemente de los resultados, creo que es algo anecdótico en este momento. أيا كانت النتيجة اللي إحنا حققناها، طبعا دي حاجات النتائج ديت اللي حققناها نتائج في مباريات ودية، لكن كان يهمني جدا من خلال الوجود هنا إن إحنا نقدر نحقق أهدافنا من الناحية التكتيكية، إن إحنا ننفذ طريقة اللعب اللي إحنا عايزين نشتغل عليها والأسلوب اللي إحنا شوية طبعا بنقرب ان احنا نكون الفريق اللي احنا عايزينه، الفريق اللي انا عايزه يلعب بالكره دي. واحنا زي ما انتم شفتوا احنا بنحاول نكون قريبين جدا ان احنا نكون في الشق الهجومي بنحققه بشكل كويس. partido, no solamente en los partidos oficiales. وده الفريق اللي انا عايزه يكون دايما قدام الجون ودايما يقدر يجيب اهداف. Muy buena participación a lo largo de estos 8 o 9 días de todos los jugadores que están aquí. اللعيبه طبعا شاركت con una actitud fantástica de cara al trabajo, الجو كان كويس جدا وكان con mucha energía y se les ve con muchas ganas de. شفت اللعيبه كان عندهم حماس كبير جدا ان احنا هم يحققوا الاهداف ويحققوا شيء كويس للنادي والفريق، وده شيء ايجابي وبيسعدني جدا. مستر ريبيرو، لعبت 3 مباريات رسمية أمام إنتر ميامي، بالميراس، بورتو، 3 مباريات ودية أمام باتشوكا، أمام الملعب التونسي البنزرتي. في كل هذه المباريات النادي الأهلي كان هو واخد البداية، عنده الفعالية الهجومية، ودي الكورة اللي بيحبها جمهور النادي الأهلي، وإن النادي الأهلي دايما جمهوره عايز أهداف، عايز بطولات. ففي توافق ما بين فكر مستر ريبيرو مع عقلية جمهور النادي الأهلي. Y lo que quiere la afición, o sea, atacar y ganar y meter goles. Pues fenomenal. ده شيء يسعدني طبعا ان يكون في توافق بيني. evidente queremos ser un equipo dominador. احنا طبعا عايزين فريق يكون فريق يكون بيستحوذ على الكوره كويس. de la pelota, a través del juego. Vamos a un equipo que va a buscar siempre la portería rival. بتحريك الكوره جوه الملعب بشكل كويس. ويكون الاستحواذ باكبر نسبه ممكنه، واحنا طبعا نكون نستمتع ان احنا بنلعب كره قدم. وانا اعتقد ان انا عندي مجموعه من الفريق، مجموعه من اللعيبه تقدر تحقق دوت، عندهم كواليتي عالي جدا. واعتقد ان كلنا عايزين الفريق دوت، عايزين الفريق بالجوده دي. a través de ese juego que estamos buscando, pues طبعا اتمنى ان احنا نوصل اللي احنا عايزين نحققه بطريقه اللعب بتاعتي، وان انا احقق طبعا النتائج اللي انا بسعى ليها من قبل ما اجي المعسكر ده. النادي الاهلي فريق دايما هدفه البطوله، يعني لو بتلعب على 5 بطولات الجماهير عايزه ال6 بطولات. فشايف الامر ده بالنسبه هيبقى ضغط على اللاعبين، ضغط على الجهاز الفني. مستر بيرو عارف طموحات جماهير النادي الاهلي، عارف طموحاته هو الشخصيه على المستوى الشخصي، عايز يحقق ويكتب تاريخ كبير جدا مع النادي الاهلي. Sabes que te espera mucha presión y aparte también mucha esperanza por parte de los fans. No, yo estoy muy cómodo en ese contexto. Creo que أنا مرتاح في الناحية ديت، يعني مفيش ضغط ولا حاجة. Si hay presión es porque hay expectativas sobre nosotros. فده الضغط دوت هيخلينا احنا نسعى ان احنا نحقق طموحات الفريق، طموحات الجمهور. Han visto algo en nosotros para estar aquí, lo primero, la gente que nos ha وانا موجود هنا لان اكيد هم شافوا فينا ان احنا عندنا طموح وان احنا عايزين نحقق حاجة للنادي الاهلي. Y creo que los aficionados pues también saben lo que el equipo puede dar. والجمهور طبعا عارف فريقه ممكن يحقق ايه وممكن يكسب ايه. Y es bueno que lo exijan, siempre lo he dicho. ان هم يضغطوا علينا عشان نحقق
بطولات كتيره، لان الفرق الكبيره كده، الفرق الكبيره كده بدون ضغط او بدون مطالبه من الجمهور بان هم يكسبوا كل حاجه، لا مش هيبقى فريق كبير. فاحنا طبعا ما عندناش وقت، هي الفكره ما عندناش وقت ان احنا نرتاح، لازم نشتغل على طول، مضغوطين على طول ان احنا لازم نكسب، وده شيء ايجابي، وان شاء الله هنقدر نحقق مع الفريق دوت انجازات كويسه جدا. انا بشكره لان احنا عندنا مدرب او مدير فني ان شاء الله على قدر طموحات جماهير النادي الاهلي وعلى قدر تاريخ النادي الاهلي. على الالtura de la historia del Ahly y a la altura de las aspiraciones de sus aficionados. Seguro que sí. Muchas gracias. شكرا. شكرا جزيلا، متشكر لحضرتك، شكرا. كابتن اسامه، طبعا ده كان كلام مهم جدا ورساله مهمه جدا من مستر ريبيرو. يعني مهم جدا يبقى عندك مدرب هو عارف طموحات الجماهير، عارف طموحات اللاعبين، عارف طموحات او المتطلبات المطلوبه منه. مسيه نظيفه، الاهلي يفوز على البنزرتي التونسي في ثاني مبارياته الوديه في معسكر الاعداد. افتتح لي النادي الاهلي التسجيل تريزيجيه من عرضيه رائعه لاحمد سيد زيزو في احداث الشوط الاول، ورأسيه تريزيجيه في الشوط الاول يفتتح التسجيل للنادي الاهلي. ايضا اضاف تريزيجيه الهدف الثاني لي شخصيا والهدف الثاني للنادي الاهلي من تسديده رائعه خادعه وماكره لحارس المرمى، لينتهي الشوط الاول بتقدم النادي الاهلي بهدفين نظيفين. ومع الشوط الثاني، في بدايه الشوط الثاني، عوده المخيف محمد شريف ويواصل التسجيل من هدف رائع وتحرك اكثر من رائع محمد شريف مع بدايه الشوط الثاني وعرضيه عمر كمال عبد الواحد. والعائد كريم فؤاد يظهر في المباراه الثانيه بتسديده رائعه ويسجل الهدف الرابع للنادي الاهلي. ونقول لكريم فؤاد الحمد لله على السلامه، واحد من المكاسب الكبيره للنادي الاهلي. والهدف الخامس لاشرف بن شرقي من ركله جزاء صحيحه احتسبت لصالح محمد شريف، ليفوز النادي الاهلي بخماسيه على البنزرتي التونسي. مكاسب بالجمله في ثاني مباريات النادي الاهلي الوديه. خلونا نتعرف على ابرز المكاسب من كباتننا الكبار. كابتن اسامه، النهارده تجربه ناجحه وجيده للنادي الاهلي ومكاسب بالجمله، ابرز المكاسب من وجهه نظر حضرتك. زي ما انت قلت يا اسامه، مكاسب كتيره النهارده، سواء بالنسبه للمجموعه اللي لعبت الشوط الاولاني، ال11 اللي لعبوا الشوط الاولاني، اول 11 اللي لعبوا الشوط الثاني، وحاجات ابتدت تتضح لبييرو، مستر بييرو والجهاز الفني. منها اولا في الشوط الثاني مثلا عوده كريم فؤاد اللي انت نهيت بيها. كريم فؤاد من السنه اللي فاتت قبل الاصابه لاعب جيد، متحرك جدا، سريع، حيوي، وجوكر، بيلعب في اكتر من مكان. كنا خسرناه الفتره